عليكم متتبعين قناة آدم ويوسف. قبل ما نبدا معكم هذا الفلوق هذا اللي خرجنا لواحد الخريجة نهار تاني عيد لواحد الكومبينغ. كنتمنى ديروا لي ابوني ولايك، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. ومن بعد ما وجدت كلشي في الدار وخرجنا دينا البطاخ دينا الخبز، ديت كلشي ديالي كيما هما وليداتي. مشينا في بورطور كما كتشوفوا. حنا دابا راه شادين الطريق غادي لداك الكومبينغ. وليداتي مساكن راه فرحانين بغاو يمشيو للبحر. احنا خارجين الدنيا كتصفر، مدينة الداخلة خوات. كما كتشوفوا دابا حنا وصلنا لهاد الكومبينغ هذا. هاد الكومبينغ هذا انا كنا مشينا له في الاول، وراه غادي تلقاو الفيديو ديالو في صندوق الوصف. والحق دابا مشينا لواحد اخر تحت منه. هذا هو البحر زوين وما غارقش. كما كتشوفوا هذه هي الخيمه اللي شدينا، خيمه صغيره وزوينه، وهي ما مفرشاش فيها، غير حصيره ماشي بحال الاخرين الكبارين. وهذه مقابله مع البحر. البحر مقابل مع الخيمه، كتجلسي في الخيمه وكتشوفي وليداتك كيعوموا حداك. كما كتشوفوا انا دابا خليت الخيمه تما وجيت قربت عند الدراري باش تشوفوا. ها هو ولدي الصغير كيعوم، ولدي الكبير حداه. دابا مازال البحر خاوي. ودابا كما كتشوفوا انا كنوجد الغدا ديالي، غنقي البصيله ديالي. بعد ما درت الخضيره ديالتي في الماء هي وقربتها نديرها فوق الحيمه ديالي. حنا دابا بحال ساكنين في العروبيه. زعما نكذب عليكم، باز الناس ديال العروبيه اللي كيديروا هكا مساكن. الماء على قدو، حنايا ولفنا الروبيني ولفنا. انا دابا ما عرفتش نشقى هكا، والله ما عرفت نشقى هكا بهذا الماء هذا. ماشي ما عرفتش نشقى، غير وكان ماشي بحال الماء في الروبيني واقفه على البوطاجي ولفنا حنا الوقفه على البوطاجي. الحيمات ديالنا يتفوروا دايره القطيبات حتى هما. المهم نخرجوا نفوجوا شي شويه. كما كتشوفوا انا دابا درت البصيله ديالتي ياك. ولدي كيبغي البطاطا، الا ما كانتش البطاطا ما ياكلش. ولدي الصغير ضروري من البطاطا. قلت علاش لا ما نديرو حتى حنا كاع البطاطا. راكم عارفين الجو ديال البحر راه كيجيب الجوع. دابا من بعد ما درت هادو ديالي غندير مليحه كويمينه. ها هما جايباهم في الطويصه. الكمون كمون مليحه يطيب معاهم حسن. انا كيعجبني يطيب معاهم حسن. ها مليحه صافي، ونغطي عليها ونخليها طيب. ونمشيو نشوفوا الوليدات فين وصلوا. الدنيا دارت كتعمر بالناس. فاش جينا حنا في الاول ما حتى شي واحد. دابا بداو الناس كيجيو، الناس كيجيو من الفوق كيجيو من الخيام اللي حدانا كلهم عمرو. كاينين خيام اخرين اللي عاوتاني هادوك عالين على البحر، ما كاينينش هذا البحر، كاينش حداهم البحر هذوك. كما كتشوفوا دابا من بعد ما سالينا، شوف الدنيا عامره. فاش جينا في الصباح كانت الدنيا خاويه، دابا عمرات الدنيا. نتوما حنا دابا قربنا، حنا غاديين في الطريق، قربنا نوصلوا ندخلوا على المدينه. حنا بدينا كندخلوا دابا شويه بشويه للمدينه. نتمنى هذا الفلوق اليوم يعجبكم. وبالنسبه لهذا المشروع اللي كنت مشيت له قبل داك الكومبينغ، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. اللي بغى يدخل يتفرج فيه يتفرج فيه. وما تنساونيش بلي زابوني، واللي عنده شي كومونتير شي حاجه ما عجباتوش